السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وصلنا لا فيديو 15 اللي غادي نشرحوا فيها لو كور ديال لا كونسينياسيون دي زومبالاج. حنايا ديما في لا فاكتور حيتاش لي زومبالاج تيدخلوا حتى هما في الفاكتور. دونك consigner un emballage, c'est prêter cet emballage à un client en contrepartie d'une somme d'argent déposée comme garantie. Cette somme ne sera remboursée au client qu'après la restitution de l'emballage prêté dans un délai normal et en bon état. Ça veut dire quoi, consigner un emballage? Consigner un emballage, ça veut dire que le fournisseur تيسلف هادوك les emballages فين كاينين les marchandises تيسلفهم le client ديالو ولا les clients ديالو. Le client هنايا en contrepartie كيعطي واحد une somme d'argent comme garantie. يعني بحال شي ضمانه، عطيتك لومبالاج عطيني الضمانه، منين ترجع ليا لومبالاج غادي يرجع لك الضمانه ديالك، غادي ترجع لك. ساهله، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. Ainsi, on peut dire que la consignation des emballages donne naissance à une dette de fournisseur vis-à-vis de son client. هاد لو باراغراف غادي نشرحوه ان شاء الله في الشيما اللي جاي. دونك باش نزيدو نفهمو مزيان لا كونسينياسيون دي زومبالاج انا درتها لكم سو فورم دان شيما. دونك عندنا لي دو اكتور، عندنا الفورنيسور كي فون وعندنا لو كليون كي اشيت. بالنسبه لو فورنيسور دايره لكم السهم تما تيعطي لو كليون دي زومبالاج. دونك السهم غادي من لو فورنيسور حتى لو كليون دي زومبالاج، و لو كليون اون كونتربارتي كيعطيه اون غارونتي. هاد لو مونطون ديال الغارونتي تتكون في لا فاكتور دوا. داكوغ، في هاد الحاله منين الفورنيسور تتوصل ليه لا غارونتي، دونك هذيك لا غارونتي راه خصو يردها لو كليون. يعني هنايا باغ كونسيكون هاد لو مونطون هذا ديال لا غارونتي كيتعتبر بحال الديت ديال لو فورنيسور. يعني لو فورنيسور راه خصو يرجع الفلوس لو كليون، يعني بحال اللي كتقلب الايه. دونك هذه هي لا كونسينياسيون، يعني الفورنيسور كيعطي لومبالاج لو كليون تيعطيه اون غارونتي. سهله. باش نزيدو نفهمو مزيان هاد لا نوسيون غادي نديرو ان بتيت اكزامبل. Le 19.3, le fournisseur X adresse à son client Y la facture 120 dont les éléments sont les suivants. عندنا marchandise 25 000 dirhams, TVA 20%, remis 6%, 160 caisses consignées à 15 dirhams l'unité. Donc, ها هما 160 caisses هما هادوك هما les emballages. 160 emballages consignés ب 15 درهم l'unité. دونك لا فاكتور كنديروها عاديه وتنزيدوا لي كيس كونسينيا غيتزادوا في لا فاكتور. علاش؟ حيتاش لو كليون غادي يعطي هذاك لو مونطون تاع لي كيس كونسيني اللي قلنا عليه راه غارونتي، غادي تكون عنده في لا فاكتور، غادي يتزاد عليه لو مونطون. دونك لو نيت ا بايي هو 30600. بالنسبه لو جورنال غيبقى لو ميم جورنال، يعني غتبقى لا ميم اكريتور شي لو فورنيسور. هنا تنزيدو ان نوفو كونط اللي عنده علاقه بلي زومبالاج غادي يكون عندنا في الكريدي. دونك لا كلاس 4 في الكريدي. دونك كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال كونسيني، وتنحطوا لو مونطون تاع لا غارونتي، وتنحطوا المونطون ديال لا كونسينياسيون اللي هو 2400. هاد ليكزامبل اللي تنديرو دابا هو اللي غادي نكملو به دوطخ اكزامبل. التمارين الجايين في هاد لا فيديو هادي سور لا باز ديال هاد التمرين هذا النيت بالميم مونطون 2400. دونك هذا هو لونجسترومون شي لو فورنيسور. بالنسبه لو كليون غادي نزيد حتى هو ان نوفو كونط اللي هو فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر اللي هو ب 2400. كما تلاحظوا هنايا في هذا لو كونط سميتو فورنيسور كريونس. بحال كاين واحد شويه هنا ديال التناقض. شي لو كليون راه لو فورنيسور ديالو راه ما كتكونش معاه كريونس، راه نورمالمون راه خص تكون ديت تما، راه خص لو كليون يرجع الفلوس للفورنيسور. سي لوجيك. ولكن في هذه الحاله هذه راه لو فورنيسور هو اللي غادي يرجع لا غارونتي لو كليون، يعني بحال اللي كتقلب الايه. هادشي علاش مكتوب في داك الكونط فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر، يعني بحال لو فورنيسور راه عنده واحد اون كريونس ديالي
اللي هي لا غارونتي. يعني فوقاش يرد ليا فلوسي لو فورنيسور من يرد له انا لومبالاج. دابا لو كليون هو اللي تيهضر، فوقاش يرد ليا الفورنيسور لا غارونتي اللي عطيتها له منين نرد له انا لو كليون من يرد له لومبالاج. باينه. دونك دابا شفنا لا كونسينياسيون دومبالاج، دابا غنشوفوا لا ريستيتيوسيون دي زومبالاج ريكوبيرابل. دونك au moment de la reprise des emballages دابا هنايا في هذه الحاله هذه راه دوزيام ايتاب. في الاول كانت لا كونسينياسيون، لا دوزيام ايتاب سي لا ريستيتيوسيون، كل واحد غادي يرجع للاخر حاجته ياك. au moment de la reprise des emballages consignés par le fournisseur, deux cas de figure peuvent se présenter. d'accord. هنا في هذه الحاله قلنا لكم لو كليون راه رجع لومبالاج لو فورنيسور. لو فورنيسور هنايا غادي يكون عندنا دو كا، يا اما البري دو سيسيون تيساوي لينا لو بري دو كونسينياسيون، ولا البري دو ريبريز صغر من البري دو كونسينياسيون. يعني في الحاله الاولى تيرجع له الفلوس كاملين بحال اللي كاينين في لا فاكتور دوا، ولكن في الحاله الثانيه ما تيرجعلوش الفلوس كاملين، تيرجع له داكشي ناقص. علاش؟ كاينين حالات يا اما لومبالاج وصل ليه مهرس، يا اما الكليون تعدى لي على لومبالاج يعني ما وصلولوش كاملين، دونك هنايا ما تيرجعلوش فلوس كاملين. هي لا ريستيتيسيون اون شيما. دونك عندنا لي دو اكتور، عندنا لو كليون عندنا لو فورنيسور. لو كليون راه رجع لومبالاج لو فورنيسور، لو فورنيسور رجع ليه البري دو ريبريز. هاد البري دو ريبريز عندنا دو كا راه هما اللي شرحته لكم سابقا، يا اما البري دو ريبريز تساوي لنا ديال الكونسينياسيون، ولا البري دو ريبريز صغر من البري دو كونسينياسيون. غادي نشوفوا كل وحده كل حاله بليكزامبل ديالها. غنشوفوا الحاله الاولى prix de reprise est égal au prix de consignation. Donc lorsqu'un client rend à son fournisseur dans un délai normal et en bon état les emballages consignés, ce dernier lui rembourse en principe entièrement le montant de la consignation. Donc il رجع le client le fournisseur ديالو il رجع له les emballages عاديين مزيانين en bon état و dans un délai normal يعني الوقت اللي عليه اتفقوا. دونك في هذه الحاله هذه normalement et en principe le fournisseur غادي يرجع له الضمانه ديالو كامله. le client غادي يوصلوا ليه الفلوس كاملين. donc c'est à dire que les emballages sont repris par le fournisseur au prix auquel il les avait consignés اللي كاينين déjà في la facture doit. D'accord. Ainsi, la comptabilisation de cette opération de reprise entraîne tout simplement l'annulation de la dette relative à la consignation chez le fournisseur et de la créance chez le client. Donc la comptabilisation في هذه الحالة هذه سهلة، غير تنديروا la contrepassation، تنديروا l'annulation ديال هذاك لو كونت fournisseur créance وهذاك ولا client dette etc. هذاك تنديروا له l'annulation. تيكون عندنا لو كونت اللي في الديبي غير يرجع لينا في الكريدي، وهذاك اللي في الكريدي غادي يرجع لينا في الديبي. علاش؟ باش لو سولد ديالو غادي يكون في الاخر تيساوي زيرو. هاد لو ميكانيزم هذا راني ديجا شرحته، هاد لانولاسيون ديال ان كونت. علاش؟ حيت صافي الحال عادت المياه الى مجاريها، يعني ما لو كليون وصلوا له الفلوس اي لو فورنيسور وصلوا ليه لي زومبالاج. دونك هنايا صافي لو صوت غيساوي لينا زيرو. باينه. غنشوفوا ليكزامبل هاد الحاله هادي. الحاله الاولى اللي البري دو كونسينياسيون ايت ايغال بري دو ريبريز. Donc, le 7-4, le client Y rend à son fournisseur X les 160 caisses consignées à 15 dirhams l'unité le 19-3. Les emballages sont en bon état et le client a bien respecté le délai de leur restitution. Donc, كلشي مزيان. يعني le fournisseur وصلوا ليه les emballages en bon état et en bon moment. Le fournisseur X lui adresse la facture avoir suivante. هنا عندنا le retour ديال les emballages. Donc, par conséquent غادي تكون لا فاكتور افوار ماشي دوا، لا فاكتور افوار. هنا عندنا لا روتور دي زومبالاج، هنايا لا دوزيام كا اللي تنصايبوا فيها لا فاكتور افوار. وذكروا معايا لا فاكتور افوار تساوي شنو كتساوي؟ لا كونترباساسيون ديال اون اكريتور. دونك لا فاكتور افوار ساهله، دونك سنديروا لي زومبالاج كونسينيي 2400 غادي يبقى بنفس لو مونطون اللي في ليكزامبل الاول كاع.
Donc l'enregistrement ساهل chez le fournisseur. هذاك لو كونت 4425 كان في الكريدي في الاول في لا فاكتور دوا، كان في الكريدي. دابا غيولي لنا في الديبي باش نسولديوه. صافي رجع صافي راه لي زومبالاج هما وصلوني. دونك كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال كونسيني غيكون عندنا في الديبي مع الكريدي ديال لو كونت كليون 2400. ساهل. بالنسبه لو كليون حتى هو غادي نقلبوا ليه نفس ليكريتور. في الديبي عندنا فورنيسور وفي الكريدي فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر لو كونت 3413. ساهل. لو مونطون غيبقى هو هذاك. غندوزو لا دوزيام لو دوزيام كا اللي هو le prix de reprise est inférieur au prix de consignation. هنايا dans la pratique, lorsque le client rend les emballages consignés, le fournisseur ne lui rembourse pas entièrement le montant de la consignation. donc هنايا في لا براتيك. دابا في الاول كنا تنهضروا غير البرانسيب اون برانسيب. دابا هنايا في البراتيك في لا كونطابيليتي في البراتيك راه لو فورنيسور نورمالمون راه ما تيرجعش المونطون كامل لو كليون. علاش؟ En effet, il considère que le fait de prêter à son client des emballages pour la livraison des marchandises ou des produits vendus est un service qu'il lui fournit et que le client doit payer. بالنسبة لو fournisseur هذيك la consignation des emballages بالنسبة ليه هو راه c'est un service. هاد لو سيرفيس ما يمكنلوش يديرو فابور، ضروري خصو يتخلص عليه. ضروري خصو يدخل الفلوس من هذاك لو سيرفيس. En fait, la consignation des emballages est un service بالنسبة ليه هو. Donc هاد لو سيرفيس ما غيديروش فابور. Par conséquent ما غاديش يرجع لو كليون هذيك لا غارونتي كاملة. غادي ينقص، غياخد واحد ان بورسونتاج بالنسبة ليه هو وليلو هو باش يربح. هادشي تنهضر لكم على dans la pratique. Donc le prix de ce service est matérialisé. كيفاش غادي يحسب هاد لو prix de service؟ il y a la différence entre le montant de la consignation et celui de la reprise. هاد le montant de la reprise كيتعطى لكم donné في l'exercice. Ainsi, pour le fournisseur, cette différence constitue une vente accessoire qu'il enregistre au crédit du compte, boni sur reprise d'emballage consigné. D'accord. La différence entre le montant ديال consignation et de reprise, هاد la différence هو le prix ديال هذاك le service de consignation des emballages. هاد la différence بالنسبة لو fournisseur راه c'est un produit بالنسبة ليه، راه دخلوا ليه الفلوس. دونك هنايا غادي ندخلوه في لا كلاس 7 boni sur reprise d'emballage consigné. ولكن بالنسبة لو client il s'agit d'une consommation de service de location des emballages. donc غادي يخلص بالنسبة ليه راه c'est une charge. بالنسبة لو client راه c'est une charge. il inscrit au débit du compte Mali sur emballage rendu. La classe 6 bien sûr. نتمنى تكونوا فهمتوا. Il est à préciser que cette vente de service est soumise à la TVA. هاد السيرفيس هذا راه طبق عليه لا TVA. ولكن هنايا لو فورنيسور ما بغاش عاود يزيد فيه عاود، ما بغاش يزيد على لو كليون عاود. دونك هنايا في هاد الحاله هذيك لا ديفيرونس تيعتبرها لو فورنيسور تي تي سي. غادي نعتبروها تي تي سي، ما يمكنناش عاود نزيدو على لو كليون اكثر من لو مونطون د لا فاكتور. دونك غادي نعتبروها راه ديجا راها كومبورت ديجا لا تي في. نزيدو نفهمو اكثر. دونك عندنا هنايا ليكزامبل. Donc le 17, le client a rendu à son fournisseur X les 160 caisses consignées le 19-3 à 15 dirhams. Ce dernier les a repris à 12 dirhams l'unité. Donc, في بلاص ما يرجع ليه لي 160 كيس ب 15 درهم لونيتي، هنا لو فورنيسور غادي يرجع غير ب 12 درهم لونيتي. Donc 15 dirhams c'est le prix de consignation, ولكن 12 dirhams c'est le prix de reprise. Donc l'enregistrement de l'opération chez le fournisseur غتبقى la même écriture. يعني غنديروا l'annulation.
غنديروا l'annulation. دونك الديبي عندنا كليون ديت بو امبالاج اي ماتيريال كونسينيي، ولكن في الكريدي عندنا لونطري د لارجون، دونك غادي نديرو في الكريدي عندنا لو كليون وغادي نزيدو عليه هذاك لو سيرفيس، غنزيدو عليه هذيك لا ديفيرونس اللي شرحتها لكم في الاول، لو بري نتاع السيرفيس غادي ندخلوه في البوني سور بري reprise d'emballage consigné مع لا TVA فاكتوري. هذيك 480 ها 400 سي لو مونطون اور تاكس، و 480 سي تي تي سي. هذيك 480 كيفاش درنا حسبناها؟ سي لا ديفيرونس entre le prix de consignation et le prix de reprise. Le prix de consignation هو 160 في 15، prix de reprise ناقص 160 في 12 غتخرج لينا 480 تي تي سي. هذيك 480 غادي نفككوها لوغ تاكس ولا تي في غتخرج لينا 400 في البوني سور بري دومبالاج كونسينيي، و 80 سي لا تي في فاكتوري. هاد الطريقه هادي راه ديجا وريتها لكم منين الاخر ننتقلوا من تي تي سي الاوغ تاكس، انطلاقا من تي تي سي راني شرحتها لكم في الكور نتاع لا تي في. دونك شي لو كليون باش ما نطولش عليكم، عندنا في الديبي فورنيسور، عندنا مالي سور امبالاج روندو، وعندنا ايتا تي في ريكوبيرابل، سي لا ميم اكريتور. هنا تنزيدو مالي سور امبالاج روندو. في الكريدي فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روند غادي يبقى بلو ميم مونطون 2400. تنديرو لانيولاسيون نتاع لو كونت فورنيسور. هنا كتبان لكم في الاخر الطريقه كيفاش درت حسبت لو بري دو ريبريز، ولا ماشي لو بري دو ريبريز ولكن لو مونطون نتاع المالي ولا البوني ولا المونطون ديال هذاك لو سيرفيس، سي لا ديفيرونس انتر لو بري دو كونسينياسيون اي لو بري دو ريبريز. دونك هادشي اللي كاين في لي زومبالاج. نتمنى تكونوا فهمتوا، نكون وصلت لكم الشرح بطريقه مزيانه، وتكونوا فهمتوا لا نوسيون ديال لا كونسينياسيون اي لا ريسيزيسيون دي زومبالاج. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوها لي في كومونتير بيان سور. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الكور الجاي ان شاء الله غادي ندخلوا لي زيفي دو كوميرس.